عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم حسن التميمي. اليوم جايب لكم لعبة Rust، فراح اشرح لكم على اللعبة وشنو الاشياء اللي بيها نقص. اولا اللعبة شباب مثل ما قاعد تشوفون graphics مالتها خرافي مثل ما قاعد تشوفون، وهذني والفراش مال Rust. فشباب نواقص اللعبة، اولا الحركة مالتها صعبة، يعني بالحركة شلون هسه قاعد تمشي ما يرجع اللي ورا، انتبه على ال gear ما يرجع اللي ورا، يتقدم اللي قدام عفوا. فيراد لها تعديلات، فاللعبة يراد لها تعديلات يعني. فتحميل اللعبة اسفل الفيديو، راح اكتب لكم كتابة هم اسفل الفيديو، هاي تروحون تدزوها بالتعليق على السوق بلاي. هي اللعبة تعلقون هذه الشركة تستعجل وتسوي تعديلات عليها وترتبها يعني وتعدل الحركة مالتها. فاللعبة بيها نواقص يعني وايد، يعني يراد لها تعديلات. فانا سويت هيك يعني عليه شرح على مود تنزلوها انتم وتروحون تقيموها نجمتين. فمن راح يشوفون تقريبا نجمتين يقول لازم نعدل على الحركة والاشياء مالتها بعد تعرفون. فهاي القائمة مالتها مثل ما قاعد تشوفون تشبه مال Rust، والحق اللي هنا مال بناء من تريد تختاره كذلك يشبه مال Rust مثل ما قاعد تشوفون. يعني اللعبة خرافية، يعني احلى من Fast، بس اذا يعدلون الشي مالتها ويخلوها اونلاين. هسه هي offline ما بيها اونلاين، فالحركة مالتها يعني تعديلات يراد لها. تعال تعال خلينا نكتلك، هذا ما قاعد ينكتل، هسه ينكتل وقع عفوا. فاللعبة يراد لها تعديلات، فمثل ما قاعد تشوفون اللعبة حلوة كلش يعني من ناحية ال graphics مالتها، فمثل ما قاعد تشوفون. وهاي القائمة اول ما ينزلك خشب مجاني لك وفراش، بس الاشياء ما تقدر تختارهن يعني. هسه تريد تنزلها يذبها بالقاع راسا، يذبها بالقاع. يعني من تريد تاخذ شي هم شمرة، يعني لقيت شي تريد تاخذه ما تقدر. خلينا نروح على هذول الولد، هذول مثل الزومبي، لا ببالكم اونلاين ناس، هذول مثل الزومبي. تعال تعال خليني نكتلك بابا. الحركة مالت الشباب ترى ما بيها lag، بس هي الحركة هيك خرب جدك يفلت. شلبيت وخر النيشان وخره. فالحركة مالتها هي هاي الشي اللي مخربها باللعبة، الحركة كلش صعبة، فحركتها صعبة كلش يعني. فقمت كلش ما اشوف، صار الدنيا الليل على كيفك ويانا. هذا عندي دجاج بالقاع، فالشي اللي يقول لكم علي مثلا ما ياخذه من القاع، مثلا هذا صندوق بالقاع تريد تاخذ تفتحه علي سهم مأشر لك ما ياخذه wow. فاذا تردون اللعبة تنجح هاي وتصير بيها اونلاين تحملوها تقيموها بنجمتين اقل شي يعني. من راح تقيموها وتكتبون نفس الكتاب اللي اسفل الفيديو مالتي، نقلوها ونسخوها او نسخوا الكتابة مالتي، راح تعلقون بهيك ونجمتين تعديلات يعني على مود يعدلون هاي الحركة مالتها ويخلوها لها اونلاين. فاللعبة ما صار لها هواي من نزلت، يمكن تقريبا 10 ايام اسبوع تقريبا من نازلة، فاللعبة ما صار لها هواي من نزلت. فتحميل اللعبة اسفل الفيديو لازم كلكم تحملوها على مود يعدلون كل شيء عليها، ولو عدت الكلام اكثر من 5 مرات. فالمهم شباب اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسى ال like والاشتراك، ولا تنسى تروح تقيمها بنجمتين، ونفس الكتاب اللي اسفل الفيديو كاتب لكم اياه تروحون تعلقون بيها. تحياتي.